أشاوس كردفان. يا أخي والله أنا مبسوط منكم حار. الجماعة قالوا كردفان أشاوس مفهوم ولا زو. يعني الناس يا زول هوي الغبيش ده، هي غبيشات حتى أشاوس، وهي قدقدات حتى أشاوس. كيف يا صياد دار تعبر البلد دي كلها وتمشي الدبيبات ولا حمادي وتقال تخش الدلنج وتلاقي قال ما جيش كادوقلي هناك. كضابين والله. أشاوس موجودين، أشاوس كردفان يا زول. ناس أبطال شيريا، أولاد شيريا قاعدين هناك حارسين البلد دي. والله ما بتقدروا يا الصياد، ما بتقدروا أبدا والله العظيم. خلاص كن مرقتوا راسكم ده مرقتوا برود غادي تاني دخلت عند الله. والله نفجعكم فجأة والله. الأشاوس زي الأشاوس كردفان ديل أقسم بالله والله دارين بس عرباتكم ديل، دارين بس يركبوها بس. نازل خلاص يا نازل، خلاص يا زول نازل. والله جحمانين والله، كاجين الشرك والله. تدقس أقل دكسة المفتح قالوا جريمة، وانتم عاملين فيها مفتحين. أنا خشيت لقيت البلابسة والفلول، قال الحمد والمنة الصياد فاستلم كازجيل والبركة المدينة وعلوبة والحمادي والدبيبات، وقال مسيطر البلد دي كلها، وقال خالية من الميليشيا. نقول له كذابين. الأشاوي الصياد المرق من الأبيض، المرق راس من الأبيض تاني ما راسه ما بيقدر برجع، خلاص زود بينقطع، زود بتنقطع يا ناس الصياد. والناس اللي تابعين للصياد ولا شايفين نفسهم هو أحسن لكم والله العظيم. ارجعوا. الزول الداير يربي وليداتها والداير ينضم داير يمشي لها وعنده أخت داير يسلم عليها من هسي دقلا، وانتوا اساسا ما في كهرباء، ما في شبكه اساسا في دقلا تاني، خلاص كتمت جوا جوا برا برا، والصياد خلاص خش دخلكم الصندوق. وتاني الكتم الدق بس دق بس اشاوس دق بس، ما ترحمهم نهائيا. يعني احنا الصياد ده ما دارين نطلع منه ولا نفاخ النار. شفت نفاخ النار ده عشان ينفخ النار زي ده اكل ما دارينه نهائيا. افجغهم كلهم ما نافعين شت فلنقايات، افجغهم نهائيا ما تخلوا فيهم ولا نفاخ النار. اي باللوم بس. أشاويسنا الموجودين في كردفان عامة، محلية القوس هناك، الديبات والحماد ومنطقة السيسبان هناك، وكل الأشاوس حضروا حالكم. هوي الناس زي افجغهم فجر نجيط، والناس زي خلاص. ومبروك للأشاوس وجات حصلت النفير ده. حسود ما حضر، دي سمة حسود ما حضر. الصياد ده حسود ما حضر. أشاوس بكرة يركبوا الكروزرات حقاتكم دي بس شات تركبوه كتمت دك بس. جاهزية سرعة حسم 2 بس، بل أشاوس كردفان قدام بس والله منصورين.